سلام طعنا هابلنا خبركم تقاتلتنا نساعد زبلنا يوم حابريتات حزنا لكم مسينا لنا فلما قن غندر الساتم ناير ترى أزا سراي دنبر تحيسون عب تقراي كام ساقرة حابيرم حوحات حقا أفلوطا كيرخبا كللاو مرس ايركبو خمزلو تقاليسهم حاجات دمك أزورو كام معراب تقراي بركز زبالا نبرت تقارو زريفهم يهاد مهلاهم تقاليسهم آب قزي خينات تقراي آب لعلي تقارو بركز زبالو قفعتات كورج سنحل علواي بعال سلطان فيدرال آب تحت غصر معالو زقال زينا وسيهم زيوم نكالوتنا اللونا حجدو ما ناب زرزروم ናይ ኤርትራ ኣዛዝ ሰራዊት ድንበር ጥሒሱን ኣብ ትግራይ ከም ዝሰገረ ተሓቢሮም ተፈጢሩ ዘሎ ሃዋህው ፖለቲካን ወተሃደራዊ ምንቅስቃስን ቀርና ኣፍሪካ ሎሚ ብርክት ዝበለ ምዕባለታት እንዳተኣናገደ ይርከብ ብወገን ሰራዊት ኤርትራ እውን ሰፊሕ ዝኾነ ወተሃደራዊ ምንቅስቃስ ይገብር ምህላውን ዘይተርፍ ውግእ ከም ዝተዳለወን ተሓቢሮም በዚ መሰረት ካብ ኣዛዝ ሰራዊት ጀሚሩ እግረኛት ሃገር ናብ ድንበራት ይጽጉዑ ከም ዘለው ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የረዳም ብፍላይ ጀነራላትን ሲቪል መራሕትን ነታ ሃገር ባሕሪ ተሳጊሮም ክሳብ ሩስያ ርክብ የካይዱ ምህላውን أصوارات يقبلوا مهلاو منه تحابيرو لهم نشعبون لومي عباي مركب روسيا ناب إرترا ودب عسب سيرنا يسعينا خمزة آتوت انداتا قلس يركب يخونن بربر كزبالو من جتات كامز قلس وطا ناب إرترا استلاخت مركب روسيا كاب سيرنا يبتوساخي آشحات أصوارات كامز حزت يقلس اللهم إذا خاعت سراويت إرترا خاب روسيا يأتولو زبر رئيس زينا ميدياتات انداخونا يركب سراويت إرترا زقبرو زلو وتهدرو من قصاص بزتت آخر ملكو عمو ساحو سعيب خام نسقات تخابي آقادي ولوم لوم دما عزاز سراويت إرترا زخونا جنرال فيليبوس والدوانس دنبر تساقيرو مارت تقراي مرقاسو اندات حابر يركب زتفلالي منجتات يقال حوزلو زينا خام زحبرو تقراي بفلاي حالافيت بيت صحفت حوحات زخونا ويزرو منجرينو حاد عبي قاشا خاب إرترا لومي كام زقبلا يقلس ألنا اللهم إذا عبي قاشا دموانا إرترا يتا ماجور شم زخونا جنرال فيليبوس والدوانس كام زخونا استحابر خوينم ناب تقراي تقبلا كام زرار وان دا تحابر يركب نسيو بدما مسوسنات عز سراويت كوينا اتي بجنرال فيليبوس والدوانس زمرحلوخ إرترا رخيوا خام زرار تحابير لهم إذا حابريتا لومي بصفحات كاب تقراي ونسمع زر لخوينهم بفلاي منقس بلتسقنا اكتيفيستات بصفحات انداك الحو يركبهم زاقيد دما اب تقراي ابي كاب مخان زي تفلتنت جنرال إرترا زمرحلو خاق قبابلا خامس تقبرلو تحابير لهم جنرال فيليبوس والدوانس كابتم قول في استوالو سبا سلطان الشعبية خوينو ابزي حج ساعات وانا ازاز سراويت تهاجر مخانو ينقر لهم لومين اب تقراي كام دمس محب بارس عيود ما آمون إرترا تقراي استقبر زعابي يركب كون كم زخل بصفحات يقال حلهم حوحات حقا فلوطا كيرخبا كللاو مرصا يركبو خمزلو تحابيرهم ودب حوحات بسنك شرح ابي حمد بورد مرصا ايثيوبيان زنور حقاو سونت لمون تاغيدو خمزلو زفلاتيوم باستفالي اغاطاميتات بزعام ملاس حقا فلوطا حوحات مس فدرال منغست ميت كامز تخايده كحبر صنح خوينم كسابلو مغن از بحال فتح خمص خام زي كعلي فلات ابي حمد لوم يجمرو استراتيجيكاو عقايدا تግራይና የምድኻም منقسقاس كاب غزينا بغزيات انا خير يقصللو خمزلو زفلاتيوم بمسرز دما ليقات تغارو بمدخامنا نبعلم كبالعو بمغبار بلعل بجتن عاقمن اندا سرحلو يركب بفلاي اب سفرالي اغايطاميتات اب تግራይ كفتت انتفتر ايد ابي احمد بشفيحو طالقا خمزاتو يحبريم لو مستقال حزينا خمزه ملختو دما لومون ابي احمد تنكارا تግራይ نزي مرأي ابرتو يسرحلو خمزلو دا تحبر يركب بانصارو دما ودب حوحات اوشتاو حتوختو تصاميدو حقا فلطو كاملسا مرصا تግራይ يركبو خمزلو تحابير لهم بمسرز دما ودب حوحات لومين كا بوليتيكان مرصان تግራይ نخغلل من مغبار زي العالم انقسقاس كا فيدرال منغست خمزلو منجتات يحبر لهم اب غربا غزي دما اب تግራይ مرصان مكيادن حوحا زي ساتفلون مغبارن ابرتي عمشرح مهلاهم زرخبنايو حابريتا يردم
بوجن حوحد ድማ ሕጋዊ ፍልጦ ከይረኸበ ክልላዊ መረፃ የርክቦ ከም ዘሎን ብናይ ባዕሉ ናይ መሪሕነት ሕመቕን ይኹን ብናይ ብልጽግና አጀንዳ ካብ ፖለቲካዊ መድረኽ ይኹን መረፃ ትግራይ የለ ከም ዘሎን እንዳተገለጸ ይርከብ። ሎሚ ዝወፀ ካልእ ሓበሬታ ከም ዝሕብሮ ድማ ብርክት ዝበሉ ኣባላት ማእኸላይ ኮሚቴ እቲ ውድብ ስልጣን መልቀቂ ኣእትዮም ኣለው ዝብል ዜና ተቃሊሑሎም። ካብ ትግራይ ረኺብናዮ ኢሎም ዝተፈላለዩ ምንጭታት ዘቃልሕዎ ዘለው ዜናታት ከም ዘመላኽትዎም ካብ 38 ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብ ሕወሓት እቶም 22 መልቀቂ ደብዳቤ ኣእትዮም ኣለው ዝብል ዜና እንዳተቃልሐ ይርከብ። ከም ኣገላልጻ እቶም ዝተፈላለዩ ምንጭታት ድማ ውድብ ሕወሓት ካብ 38 ማእኸላይ ኮሚቴ እቶም 16 ጥራሕ መልቀቂ ስራሕ ከም ዘይተው ይሕብሮም። እዚ ዜና ካብ ሎሚ ጀሚሩ ብስፍሓት ዝቃላሕ ዘሎ ኮይኑ ይኹን እምበር ካብ ዝምልከቶ ኣካል ይኹን ካብ ሚድያት ትግራይ መረጋገፂ ዛጊድ ኣይተረኸበሉን። ብመሰረት እዚ እቲ ሓበሬታ ከምቲ ዝተለመደ ግዝያዊ ሽም ምጥፋእ ውድብ ሕወሓት ክኸውን ዝኽእለሉ ዕድል ሰፊሕ ይኽብሉ ብርክት ዝበሉ ወገናት ኣብ ምግላጽ ይርከቡ። ከም ዝፍለጥ ውድብ ሕወሓት ኣብ ዝተፈላለዩ ኩርናዓት ኮይኖም ንኽጠፍእ ዝደልይዎ ብርክት ዝበሉ ኣካላት ከም ዘለዉ ብተደጋጋሚ ክግለጽ ጸኒሖም። ስለዚ ድማ እዚ ሎም ብስፍሓት ዝቃላሕ ዘሎ ኣባላት ማእኸላይ ኮሚቴ ሕወሓት ከም ዝተበታተኑ ጌርካ ዝቐርብ ዘሎ ዜናም ንደገፍቲ እቲ ውድብ ዝኾኑ ኣካላት ተስፋ ንምቑራፅን ሞራል ንምንካኣን ተዓሊሙ ክኸውን ከም ዝኽእል ተሓቢሩሎም። بوجن تودب دما بأبو مبور دكتور دبرتسيان عبيلن بات مأخلاي كوميتين تمالي ناي مودعتا مجلس زوج خوينم ودب حوحات بهصوص تقبر الداخل على حاتي تلام ودب حوحات مس فيدرال منجست زرخبو والسلام بريتيرات راح ينزل خوينم بورد مرسى إثيوبيا عبزي ملكتاتيو نتودب نمقاد عقم خمزي ولدما قلص قوام أفليت ومعلوم بوجن بلصقنا دما كابتو على بريتيرا وصاي حوحات متفاء نبرتن مراسن كالي بوليتيكا وخصبن مركابن عبزي بلو سلطان بورد مرس عبيلو كأكدوم يقواي كمزلو زفلات يوم حايلتات دمك زودو كام عراب تقراي بركز زبالة نبرت تغارو زريفهم يهادو مهلاهم تحابيرهم لومي أماسيو كاب حموراز وصحابيتا خام زملاختو حايلتات دمك تصادفهم كام معراب تقراي وصو مهلاهم نمفلات تخايلهم سودان بوست زبال مربا حابريتا حيزوز وصصبصاب كام زملاختو قدم 3 عامات تقوايو حموراز زاتا ورار حايل أم حرام لومون تقوايو وصو مهلاو أقاليحهم از مربا حابريتا وصيخو آب كتبا حموراز زنبار ورار حايل تسفحفحت أم حرام سيراوي تقراي بسوداني آتوالو بزبل مخنيات معراب تقراي ليوصلهم بمسارات ون اساس 3 عامات اكي وصن حنبرت تغارو بمشات زترفه دما زريفونا غوندري هاد مهلاو نمفلات تخايلهم بتوساخون كاب ولغان كالوت كفالات اثيوبيان تفناقيلهم نام حرازاتو تولرت تخلل اب حمورا سفيرهم منبارهم يذكرهم ازوم ابناي تغارو غزا سفيرهم صنحو حدش سفر تخعالومي بزحادرهم سغاد نمرت تقراي ليقوم انداوصو يركبهم بمسارات ون معراب تقراي لا يقوم زوت زلو حايلتات أمحارا زرفو أشحات نبرت حيزوم يهادو مهلاهم نمفلات تخايلهم نازي سيعيبون حلم تسفحفحت أمحارا زنبارا موراس معراب تقراي لومي ملء بملء زفشر اللقزية فاتير مهلاو أتامر بحابريتا أقالي حلام ناي أديس أبا بوليس وأن حلاف كوميشنر دا ملاش قبر ميكائيل أب تحت قصر كامزو عالة تحابيرهم كوميشنر دا ملاش أب لعل تقارو زل عالة الليس دلوان أبا أديس أبا تقارو نخسرو نخساقين زعزز خامزو خوانة تحابيرهم زي كوميشنر سوهافت تقارو نخد داخومن كاب سرح وصاين كوخونن مسوسن قبر زوسون سمويا سنسلت بمفتار تقارون زي بلوم هافت قبر نخافلو يحتتو خامز نبرون بمليونات قبو نخافلو يقدرو خامز صانحن سرخا بحابريتا ملاخد زي كلو قفعو سنسلت زي تحابر زنبرا كوميشنر دملاش حجب زر يزولو آسر رحاب أبي حمد كام زي تفتولو تقاليسهم نزعيب دما أبي حمد كوميشنر دملاش أرى مسنان خمرمر تزاز كام ذهاب تفريتهم زنجيز بصحنا حابريتا خام زحبرو كوميشنر دملاش قبر ميكائيل كاين كساقاس كام استأجدون تحابير لهم تسترخوا حابريتا وسيخو بيتسب دملاش في الفلو زي تفلت بمليونات زقصر غنزب كام استرخوهم نمفلات تخايلهم
ነዚ ይብድማ እዚ ኮሚሽነር ናብ ቤት ፍርዲ ዝቀርበሉ ከይዲ ቅድመ ምድላው ይግበር ከም ዘሎ ተፈሊጦም ኣብዚ ጉዳይ ተንተንቲ ዝሃብዎ ሓሳብ ከም ዝሕብሮ ሰበስልጣናት ኢትዮጵያ ኩሎም ብዝበሃል ደረጃ ብሙስና ዝጠልቀዩ እኳ እንተኾኖም አብይ አሕመድ እናመረፀ ይኣስር ከም ዘሎ ሓቢሮም ኣለው። እቶም ተንተንቲ ወሲኾም አብይ አሕመድ ሓድሽ ጉጅለ ፀረ ሙስና ብምስራቱ ኣብቲ ሃገር ዘሎ ሙስና ንምቅናስ ዘይኮነስ ብፖለቲካዊ ኣረኣዮም ደስ ዘይበልዎ ሰባት ካብ ስልጣን ንምብራር ዝዓለመ ከም ዝኾነ ገሊጾም ኣለው። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ነዚ ሰዓት ዝበልናዮም ሓበሬታታት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ንምክትታልኩም ካብ ልቢ ነመስግን።